الحمد لله الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أما بعد قال الله عز وجل في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة رئيس الحفلة المبجل والمؤمنون من الولاية النبوية هذا خبر ليزيدوا أنكم مدحتم لي هذه الفرصة الذهبية لمساعدة في هذه الحفلة النورانية لألقي زورا على سيرة النبوية الأبيض النيرة الذي يؤثر نسل ذكر هذا القرون فإنكم تستحقون مني الإدراك والتطبيق البالغين على هذا الكرام والإعزاز. أيها الحاضرون الكرام، إنكم على علم جم أن
Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Al Wahid channel.